سلام الله عليكم حبيباتي وصحاباتي، مع اختكم طبخ البلاد. طبخ البلاد بلا زواق ولا نفاق كما لقينا جدودنا. ما خطاكم البلنا في اليدين والقلب الكبير والسر عينك ميزانك. كرعين بالحمص ديال جدودنا كما حليت عليه عيني. فاسي مكناسي مغربي معلك ديال القلب والنهار الجمعية واللمه ديال الحباب اصيلي والبنه في اليدين. غير تبعوا معايا المراحل وان شاء الله يولي معتمد عندكم. تسميوه لحم الراس الحمص ديال طبخ البلاد معايا من يدي. لحمه الراس كما حبت خاطركم وعلى ذوقكم. بصله متوسطه، معلقه ونص سكينجبير، معلقه خرقوم، ونص معلقه عامرة ديال الابزار. ما خطاكم خذوها قاعدة مني، الابزار ديما يكون هو النص القياس ديال السكينجبير. الملح حسب الذوق وحسب الرغبة. راس مع تحميره كنديروا معلقه ونص، كنكثروا تحميره تتجي فيها معلكه وكتعطينا مخطاكم داك اللون الزوين. راس معلقه قرفه تتجي هائلة، وراس معلقه ديال الحار حسب الذوق، الثومه، الزيت البلدية، ومعلقة مطيشه د الحك ما كانتش كنعوضوها بالعاديه جوج ريوس. بعد كنسدو على الكوكوط ديالنا حتى كيطيب. الا كان الحمصكم طياب تنسبقوا اللحم تدخل فيه الطياب واحد شوية، وكنزيدوا الحمص، كنزيدوا الحارة، طريفه الحامض مصير، القزبور بالزايد، وريقات ديال الثومه كانوا متوفرين عندي، ما متوفرينش ماشي مشكل. وكنسدوا السده الثانية على الكوكوط على عافية مهيله، وناخذ وقتنا في الطياب. الحاجة المزروبه ما تجي فيها بنه. وكما كتلاحظوا شوفوا ليا التعليكه والمذاق، ما نتمنيشكم تكونوا معايا، المذاق هائل. خذوها وصفه معتمدة من عندي، وكنتمنى منكم دعمكم ودعواتكم مع طبخ البلاد، مع بنت البلاد من يد البلاد. وسلام الله عليكم، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال.